خوتي في كل مكان، نحييكم. معكم اخوكم حسام مناح في درس جديد. اليوم نتعلمو كيفاش نصوروا ورقة ونموديفيوها بواحد l'application، نصوروها ونموديفيوها ونرجعوها كشغل راهي مسكانيا بلا ما نسحقو scanner. Eh oui، بلا ما نسحقو سكانير، نسحقو برك l'appareil photo تاع ال smartphone تاعنا. Bon، l'application هذه واسمها CamScanner. هاي نديروها واحد CamScanner. CamScanner هذه وشنو الوظيفة تاعها؟ C'est que تقدر تصور تصويرة وترجعها شغل راهي مسكانيا، en plus ديرها في PDF. ديرها في PDF كيما تشوفوا. دوك نوريكم خصائص تاعها. مثلا انت ما صورتش بصح عندك تصويرة في الجالوري، تقدر تامبورتيها من الجالوري وتقدر تموديفيها. انا اليوم راح نوريكم كيفاه نصوروها ونسكانيوها. Bon، نديرو هاد زر التصوير، من بعد نقولوا بلي هذا الورقة اللي راح نصوروها، ومن بعد نديرو capture. من بعد en cours de traitement، من بعد تجينا هذه النافذة. احنا نحدو حجم الورقة تاعنا باش يكون مناسب وتكون ورقة كاملة ما فيهاش حتى عيب. Bon، كي نكملو نبزو هذا علامة الصح هذه لأسفل اليمين l'écran. Et voilà، راهي تبان مسكانيا. بعد نزيدو نبزو علامة الصح هذه هنا، نخلوها دايما auto من الفوق، خلوها دايما auto. واذا حبيتو شغل ترجعوها l'original، امزو هذه تخرج l'original ولا qualité faible. عندكم هنا بزاف اختيارات، هي افضل خيار auto. ونعبزو على علامة الصح sauvegarder en cours. Bon، هنا يا اما تحبوا تنزلوا ال fichier كيما راه، واما راح تضيفوا ورقه واحده اخرى لهذا المجلد. هنا واش ما عليكم الا t'appuyer sur هذه pour ajouter une nouvelle page، appuyer sur caméra pour ajouter de nouvelles pages. عبزو هذه تخرج لكم وتعاودوا ديروا نفس المرحله وتصوروا وتحدوا مكان الورقه وديروا علامه الصح وتخرج لكم ورقه. هنا تعمزوا من الفوق هنا من اجل التسميه، ما بايش انا نديرو هنا تعريف النشاط. نعمزو OK. هنا باش ننزلوه على شكل PDF، نعبزو هنا من الفوق PDF، الرمز PDF. هنا تخرج لنا هذه النافذة، نختارو lecteur PDF Drive. Et voilà، هاي ال fichier تاعنا. واذا حبيتو تحصلوا على هاد تحصلوا على ال fichier PDF، ما عليكم الا تروحوا تروحوا mes fichiers، tous les fichiers، device storage، CamScanner. هاي CamScanner، ندخلو نلقاو ال fichier PDF تاعنا هنا. كيما يلزم. واذا حبيتو تونجستريوه على شكل صورة لا على شكل PDF، اذا حبيتو تروحوا تسجلوه على شكل صورة، تدخلوا في ال fichier، استغفر الله، تبقاو ناقرين على ال fichier مدة، ثم من تحت تلقاو plus enregistrer dans la galerie، وتروحوا la galerie تاعكم. pictures، تلقاوه enregistré على شكل صورة. ومن أحبائي في الله نكون قد أنهينا درس اليوم، نلتقي في دروس قادمة إن شاء الله.